السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الأنصار. إن شاء الله مع بعض نتعلم فن الكروشيه والشغل اليدوي كله بإذن الله. ربنا يقدرني وأبقى معاكم، سواء كانت على القناة دي أو أي قناة تانية هنعملها. يعني هنشوف طريقة بإذن الله ونوصل لكم كل معلومات الشغل اليدوي بإذن الله مع بعض، خطوة بخطوة نقدر نوصل لكل الاحترافية اللي احنا بنشوفها في شغلنا أو في شغل غيرنا. تمام. كان في سؤال بدأنا نسأله من أول رمضان 2025، والسؤال في ديننا الإسلامي، وإن شاء الله معلوماتنا نجددها مع بعض ونستفيد كلنا ونفيد بعض. سؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول: ما هي مهنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل البعثة؟ ما هي مهنة النبي محمد قبل البعثة؟ وكانت الإجابة كان يرعى الأغنام وكمان بالتجارة. تمام. سؤال حلقة النهاردة: أين كان يتعبد رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل البعثة؟ أين كان يتعبد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم قبل البعثة؟ إن شاء الله الإجابة تكون سهلة عليكم ونفتكر مع بعض معلوماتنا وديننا بإذن الله ونستفيد ونفيد بعض. هنبدأ مع بعض فيديو النهاردة بإذن الله. هنبدأ مع بعض ب8 سلاسل للغرزة بتاعتنا. عقدة البداية خيط رفيع وإبرة رقم 1.8، واللي عايز يسأل عن الخيط أو يعني أي تفاصيل عنه يكتب لي وأنا بإذن الله هرد عليكم. ناخد 8 سلاسل: 2 3 4 5 6 7 8. تمام. ونيجي في أول غرزة وناخد الخيط كده، ودي الحركة دي علشان الخيط بتاعنا يجي الناحية دي بسهولة. بناخد 1 2 3 وبدخل في دايرة 8 سلاسل دول وبعمل 24 غرزة عمود بلفة. تمام كده. 2 ولا سلاسل يبقوا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 عمود بلفة. وانا عملت قصادكم عشان اوريكم ازاي انا بخفي الخيط اللي جوه وبداية الخيط مع الغرزة بتاعتي. كل المبتدئين طبعا معايا محترفين عارفين الفكرة. فانا بخفي الخيط ونضف المفرش معايا قبل ما اشتغل في البداية بالشكل ده. تمام. باجي على اول 3 سلاسل وباخد الخيط بالشكل ده واطلع بمنزلقة، وبطلع 1 2 3 4، وده السطر الثالث لان بعتبر السلاسل الاولانية اول سطر، وده السطر الثاني وده الثالث. هو 4 سلاسل، وباجي في العمود اللي وراها هنا وبعمل عمود بلفة، بعدين سلسلة، والعمود اللي وراها باجي اعمل عمود بلفة. والبداية مهمة جدا ان انا عملتها قصادكم علشان ما تتعبوش معايا وفي عد العواميد. تمام. بعد كده الموضوع هيبقى سهل والرسمة بتاعتي بتبقى سهلة وواضحة لان عارفين اساس عدد العواميد، فبنشتغل على العدد ده كل الرسومات. فما بقولك همشي بكل السطر سلسلة عمود، يبقى انت عارفة كده ان انا برضو العدد ثابت معايا اللي هو 24. تمام. هكمل انا بقى سطر وارجع لكم تاني. وصلنا لاخر 24 عمود، وجينا هنا في سلسلة اهي نخلي بالنا، وطلعنا السلسلة اهي اللي فاضلة هنا، وهنا هنعمل عمود سلسلة منزلقة بالشكل ده. بطلع 1 2
3 وباخد الخيط وبدخل في السلسلة هنا وبعمل عمود بلفة، وفوق العمود بعمل عمود، وفي السلسلة هنا بعمل عمود، وده بيعمل تضاعف لعدد العواميد، فبدل بعمل 24 عمود بعمل 48. تمام، سهلة دي، سهلة وبسيطة. والخطوة دي السطر الرابع سهل جدا. تمام، بعمل كده بمشي في كل السطر، بخلص انا السطر وبرجع لكم تاني. كده خلصت السطر بتاعي، وبعدين باجي اعمل منزلقة و48 كده مظبوطين، بطلع 1 2 3 واعمل غرزة بقوا 4 واطلع اعمل عمود فوق العمود. تمام، وبعدين سلسلة وعمود فوق العمود، كده انا عملت 3. تمام، في البداية. وبعدين باجي هنا في الرابع وبعمل عمود، سوري عملتش السلسلة، بعمل سلسلة عمود في العمود الرابع، وبعدين بطلع سلسلة وباجي في نفس العمود بعمل عمود تاني. تمام، بعدين سلسلة بعمل عمود، أول عمود 1 سلسلة 2 عمود فرداني كده، سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6، وبعدين سلسلة، وفي العمود السابع بعمل عمود سلسلة وفي نفس المكان عمود. تمام كده، برجع اطلع سلسلة عمود 1 سلسلة عمود 2 سلسلة تالت عمود سلسلة الرابع سلسلة الخامس سلسلة السادس سلسلة، وبدخل في السابع بعمل عمود والسلسلة، وفي نفس المكان بدخل اعمل العمود التاني. تمام، يعني بطلع 6 اهي، دي حرف الفي ودي حرف الفي، وبينهم 6 سلاسل و6 عمود 1 2 3 4 5 6. تمام، وهكذا لغاية لما اوصل للاخر. وعملت هنا 3 هعمل الناحية التانية 3، نخلي بالنا. تمام، بكمل انا السطر وبرجع تاني عشان تشوفوا الشكل النهائي. وصلنا هنا لاخر السطر، وبعمل عملنا الاخر حرف الفي، وبعدين عملنا 1 2 3 4 5، الناحية دي الجزء ده 5 بس مش 6. تمام، بعمل سلسلة وبطلع 1 2 3 هنا، بعمل عمود في العمود دوت منزلقة، بطلع 1 2 3 4 وبدخل هنا وبعمل عمود ولفة وسلسلة وعمود بلفة وسلسلة، وهنا في حرف الفي هنا بدخل في اول عمود بعمل عمود، وفي النص هنا في سلسلة بعمل فيها 2 عمود. تمام، والعمود الاخراني في اللي هو حرف الفي بعمل عمود. تمام، اهي شكل الغرزة بتاعتي. وبعد كده بطلع 1 2 3 بسيب عمود و2، وفي التالت هنا بشتغل الغرزة بتاعتي عمود و2، وفي التالت هنا بشتغل في الغرزة بتاعتي بعمل 1، وبعدين بدخل هنا بعمل 2 عمود، وبعدين بعمل هنا عمود، يبقى كده 4. بعمل سلسلة عمود في العمود اللي وراها وسلسلة عمود كده 2 سلسلة عمود، باجي هنا في حرف الفي وبعمل عمود وسلسلة عمود في الحرف التاني وسلسلة عمود في الحرف في العمود اللي وراه، وبعد كده سلسلة، وبعمل في الاتنين دول بعمل عمود لورا، وبعدين بعمل هنا 2 عمود، وبعمل في العمود الاخراني عمود بلفة، وبعدين 1 2 3 وبعد 1 2 3 عواميد معايا،
1 2 3 وباجي هنا في التالت بدخل هنا وبعمل عمود، وهنا بعمل 2 عمود في الغرزة اللي هي قبل حرف الفي، وبعدين فوق هنا في اول عمود بعمل الرابع. تمام. وبعدين سلسلة، وباجي هنا في الناحية التانية من حرف الفي بعمل عمود وسلسلة، وبعمل العمود التاني وسلسلة، بعمل العمود التالت اهو وسلسلة، بعمل الرابع وسلسلة، بعمل الخامس، وبعدين سلسلة، وفي العمود اللي وراهم بعمل 4 عمود، 1 في النص هنا 2، بعمل هنا الرابع. بمشي انا بنفس الترتيب دوت على كل السطر بتاعي. تمام. اكمل كله وارجع لكم تاني. وصلنا هنا لاخر السطر، وبعدين عملت غرزة سلسلة 1 2 3 واعمل هنا منزلقة، وبعدين بطلع 1 2 3 4 وباخد الخيط وبدخل على اول عمود وبعمل عمود بلفة، وبعدين سلسلة، وتاني عمود هنا بعمل عمود. تمام. وبعدين في الغرزة هنا بعمل في السلسلة بعمل 2 عمود بلفة، وبعدين هنا في اول عمود بعمل عمود من الاربعة، بطلع 5 سلاسل 2 3 4 5، وفي ال3 سلاسل دول بعمل غرزة حشو. تمام. ادي البداية بتاعتي، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5، وباجي هنا في اخر عمود في الاربعة بعمل عمود بلفة، وباجي هنا في السلسلة بعمل 2 عمود، وباجي فوق العمود بعمل عمود بلفة، وبعدين سلسلة عمود 1 سلسلة عمود 2 سلسلة عمود 3، وبعدين سلسلة، وباجي هنا بشتغل عمود، وفي السلسلة هنا بعمل 2 عمود قبل الأربعة، وفي العمود ده بعمل عمود بلفة، وبعدين 5 سلاسل 2 3 4 5، وباجي هنا بعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5، وباجي على آخر الأربعة دول هنا بعمل عمود، وادخل هنا بعمل عمود تاني 2 عمود، وبعمل الأربعة بتوعي. تمام. بالشكل ده اهي 5، وبعدين سلسلة 1 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، وباجي هنا فوق العمود ده بعمل عمود، وباخد في السلاسل اللي قبل الأربعة، السلسلة اللي قبل الأربعة دي بعمل 2 عمود، وفي العمود هنا بعمل عمود. تمام. وبعدين 1 2 3 4 5، وبشتغل بنفس الطريقة على طول السطر بتاعي. تمام. بالشكل ده هكمل انا السطر اهو وارجع تاني ليكم. هنيجي اخر الغرزة هنا 1 2 3 وبدخل اعمل منزلقة، وبعدين بطلع دور 8 1 2 3 4 5، وباخد الخيط وباجي اعمل في العمود اللي عليه الدور دوت وبعمل عمود، وباجي هنا في السلسلة بعمل 2 عمود، والعمود اول واحد في الاربعة بعمل عمود بلفة. يبقى دي بداية الدور الثامن، وبعمل 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وباجي هنا بعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5، وهنا غرزة حشو 1 2 3 4 5، وباجي انا بشتغل بقى الجزء دوت من الرسمة بتاعتي. تمام. باجي اشتغل اخر الاربعة هنا في عمود، فبطلع فيه بعمل عمود، وبعدين بدخل هنا بعمل عمود 2 عمود في النص، وبعدين فوق العمود بعمل عمود. تمام.
زي ما عملت النوبة اللي فاتت، كان فيه 1 2 3 عمود. هنا بعمل 2 سلسلة، وبعمل في النص هنا العمود اللي في النص دوت اللي هو على الدور. باجي اعمل عمود وبعد كده 2 سلسلة، والعمود دوت برضو بدخل فيه اللي هو في السلسلة اللي قبل هنا، بعمل في النص هنا 2 عمود بالشكل ده، وفوق العمود عمود. يبقى كده عملت 4 هنا و4 هنا وعمود في النص. بطلع 1 2 3 4 5، وباجي هنا بعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5 غرزة حشو، و5 2 3 4 5، وباجي هنا بشتغل عمود، في السلسلة دي 2 عمود، وفوق العمود هنا عمود، وبعدين 2 سلسلة، فوق العمود اللي في النص هنا عمود و2 سلسلة، وباجي هنا بشتغل ال4 عمود. 1 هنا هعمل 2، وفوق العمود ده هعمل يبقى كده 4 1 2 3 4 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 5، وبكمل انا لبقية السطر نفس الغرزة ونفس الشكل. اهي الرسمة بتاعتي تمام. هكمل انا وهرجع لكم تاني. تمام كده انا وصلت لنهاية السطر بتاعي، فبعمل 2 سلسلة، وباجي هنا 1 2 في 3 وبقفل السطر، وبكده انا خلصت السطر بتاعي. تمام. هبدأ بعد كده السطر رقم 9 مع بعض. ماشي، هنتقابل بإذن الله، وهكتفي بالقدر ده من الفيديو، واشوفكم بخير بإذن الله.